السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بزاف ديال التلاميذ stressés بالخصوص ديال la date اللي غيعلنوا فيها على النتائج ديال الاولى bac. Déjà كنت حددت لكم la date، قلت لكم شوفوا الناس ديال ال bac، une fois غي afficher ليهم حسبوا 2 jours حتى ل 3 jours غتشوفوا les résultats ديالكم. لحد الان يعني باقي ما تمش الافراج على النتائج ديال الاولى bac، mais يتم التحديد ديالها في 30 يونيو. 30 يونيو غادي تدخل Outlook وغادي تلقى ال résultat ديال ال régional ديالك كاينه تما. وباش ما تطيحوش بزاف ديال الاشكالات اللي طاحوا فيها الناس ديال اولى باك، يعني جربوا ال mot de passe ديالكم، شوفوا داكشي عندكم واش خدام ولا ما خدامش، باش هكا مني تعرف ان مثلا شي جهة ت lancer او فيها les résultats تكون انت يعني واجد تدخل وتشوف النتيجة ديالك. نتمنى لكم التوفيق ونتمنى كل شيء يجيب نقطة اللي غادي تفرحوا وتساعدوا ان شاء الله في الباكالوريا. والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.